قهوة الكافيت ما في شي عبالي عم بشرب نسكافيه اجا شاب وقعد قبالي لابس لينات وشعره مطبس بنجال قال لي بونجوريك يا دموازيل انا الشاب بالكول بسمع 50 سنت سيارتي بتلمع وما بقفي ايفنت عندي شاليه فيلا بفرية واكس مس ليبان ايه انا خيا عملت حالي هبلة وعملت حالي مسطولة ما حكيتو شي وعوج البسمة الخجولة عملت حالي هبلة وعملت حالي مسطولة ما قلت له شي وعوج البسمة الخجولة انا جيجلي الميزاك عيوني ملونين بشرب بودكا ساك وشميستي موسلين البابي كولونيل وبدخن سيجارة عطيني رقمي كشتابال تنظهر شي نهار هوني راسي فارلا كتير هالقد علي وجهك الاحمر وطلعت دخنة من جنية وجهك الاحمر وطلعت دخنة من جنية ونهارت عرفت ليه بيقولوا عن حوا حية قلت له نوي القدر كيف جمعنا حياتي كلها قبلك وما كان إلا معنا بس يا حب حياتي ويا شرايين القلب تعال نتفق على شغلة ومن أول الدرب علاقة عاطفية بقاموس بين ما في بدها تكون جدية تقبل بي فيك يا ني لازم نتجوز وتجيب لي سيارة ونجيب ولاد ونسمي البنت سارة وتعمل لي بيسين وتغير لي اللمبة وتسفرني عالصين وتقشر لي مانجا وتفرش لي بنت وتجيب لي جهاز وتقص الجازونات وتلمع الازاز واو فكرة الجازة عن جد حبيت يلا انت بدك نخطب تادلك عالبيت وخضر الشاب الكول وضب اللينات وقال لي سني مشغول ولازم ارجع عالبيت وبقيت لوحدي عم بشرب نسكافيه عم بضحك لحالي انا وطالعة صفي حكيته بكل محبة وتسمعت عليه بس ما عاد وجه صوبه ولا ما بعرف ليه اختفى الشاب الكول بيسمع 50 سنت سيارته بتلمع ما بيقفي ايفنت عنده شاليه وفيلا بفرية واكس مس ليبان هو خيا جقل الايزاك عيونه ملونين بيشرب بودكا ساك وشميسته موسلين بيو كولونيل وبيدخن سيجار وكان فكره يدقلي تعال نظهر شي نهار